اللهم إنك ترى ما نزل بنا في غزة من الأحوال يا ذا الجلال والعزة يا ذا الجبروت والعزة. اللهم أعز أهل غزة، اللهم فرج عن أهل غزة، اللهم فرح أهل غزة، اللهم انصر أهل غزة، اللهم داو جريحهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم اقبل شهيدهم، اللهم ارحم ميتهم، اللهم كفكف جراحاتهم وبرد آلامهم، اللهم واجعل لهم وللمسلمين فرجا قريبا يا الله. اللهم فرج عنا وعن المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين واخذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين.